Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو عم تعملوا؟ شو عم تعملوا؟ So اليوم حنعمل ال make up اللي حطيت لكم اياه بالمنتدى بالمشاركات في صور، عدة صور كثير حبيته، حارجع اعيده معكم. ومعنا يحيى ليحزر قطع ال make up. مثلا انا ححط blush، هو من ال مثلا من العلبة حيعرف هذا شو، عرفتوا؟ فيلا، جاهز؟ ما بتعرف شي يا حرام. يلا. So اول شي ححط من هاد، حزر شو هاد. هاد حمرا. اشي؟ لا، حمرا. لا. أنا بابا ما بشوفه هاد إيه؟ خلص خسرت. So هذا lip gloss بس بينفخ شفايف، فحنحط منه وبيرطب كمان هالشفايف. حطيت منه. يلا، so هاد. هذا يحطوه على الوجه. شو بيعمل؟ شوفي. شو اسمه؟ شو اسمه؟ ما بعرف. طب شو وين بحطوه؟ يلا فورا. هون هون، هيك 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 هيك. لا، في مكان له بالتحديد خاص. دهي. هون. بابا. وين يا أخي؟ خلص خسرت، تحت العين. Guys، ما جاب ولا واحد لهلا. هلا ححط concealer هون وهون هيك وهون وهون وعلى الجبين وهون وهون، يعني المناطق اللي بدكم تكشفوها. حقدم وارجع لكم. So هلا حطيت concealer. يلا بدك تحزر شو هاد، انتو كمان احزروا. Concealer. هلا حطيت انا concealer اسمه هذاك، بس ما انت ما عرفته ولا النقطة لحد الان انتهى. يلا احزر ايش هاد. يلا بفتح. يحطوا وين؟ ما له علاقة. يحطوا تحزر. هون هون. يا وين بحطوه يا اسمه. هون هون هون. ايش اسمه؟ مي مي. بلا بلا. رو. يلا يلا. ما بعرف اسمه. بالله، طب وين بحطوه؟ اشر اشوف وين ايدك، وين؟ هون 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 هون. انا بحط هون. شكلك بتشوف فيديوهاتي يعني، لا القصة. So هذا اسمه blusher. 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 هحط وثانية ثانية، هحط الأماكن اللي بدي إياها وأرجع لكم. فاز بال blush، فحطيت هون blush، هون هون هون، ما عليكم منه، حطوا انتو هون هيك، هون بس هون. نقطة. هون وهون نقطة. يلا حأعمل بال beauty blender، حأدمجه ثاني. Wow، بس ال blush بس حاسة إنه قليل، فحرجع أحط. وجه، شوف وجه. صار فينا، شوف كم كترت. منيحة كترت. بس هو already بال beauty blender، شوفوا ايش بيعمل بال beauty blender. عم جاي، صح صح. شايفين؟ عم ف like خلينا ندمج وارجع لكم. Okay. خلصنا من ال blush وكتير حبيت. هو already انا بدمجه بال beauty blender، فشوفوا ايش بسوي بال beauty blender. الحمد لله. So هاد. ايه ايه، وهذا عرفته. شو ايش اسمه؟ ما بعرف ايش اسمه، بس بحطوه هون. طيب. نقط. نقطتين. يلا لنشوف، ححطه وارجع لكم لاني ما بقدر بحطه معكم عشان ما انسى حالي واتوتر هيك، عرفتوا؟ حطينا ماسكارا وشوفوا ايش طلع. قلت عشان ما احطه معكم ونزع، ام هلا تنزعت، فشلون بتمسحوها؟ ما بعرف. لا مسحتها، هون عندي مراية بشوف ال make up فيها لاني ما بقدر اطلع هون اكيد. Okay. Okay. راحت حط كمان دمجتها بال beauty blender اللي فيها اصلا concealer، عرفتوا؟ ف يلا المنتج التالي، next. ما بيعرفوا. Okay، so اول شيء هذا هو ال make up صار عنا: blush، concealer، mascara. حلو حلو. Okay، so هذا مع هاي ال brush. يلا سير شو هذا؟ تعبان يعني، ما بدي أقول. بس انا شوي. حزير، ما بصير. ما بعرف. هذا مو بهاي الفرشة، بنحط ثاني. حطه بايدي، واصلا في منه بهاد، هذا كريمي، عرفتوا؟ وهذا عادي. كريمي. انا بعشقه ال blush وهاد بعشقهم سوا. يلا حزير. هاد كريمي. بس ايش هاد؟ ايش هاد كريمي؟ هاد هيك. ايش هيك هاد؟ حاطه بايدي. يلا شو حطيت انا؟ ها. إيش ده براسك؟ عرفت عرفت عرفت. ايش؟ بحطه هون. لا. بحطه هون. صح. ثلاث نقط. Okay خلاص، ايدكم هيك إيه، بتملوها. خلص انت روح. ليش اروح؟ انا بدي اوه. كيسات. كويسات هيك هدول مشتركيني. So guys، بس يكبر يحيى شوي حنفتح له قناة. ببجي. ف لا، ما ببجي، مدمن ببجي حرفيا. انت ايش دخلك؟ انا ببجي. عم تخانقوا الفيديو. لا، مو ببجي، ما في ببجي. ببجي. ححطه وارجع لكم. هون وهون ببجي. وهون و عطوي بس هون، ايه. هون، هون، هون. بدي اسميها Okay. يحيى كريمر. لا بالله، كمان زي الاسم من مين ولا؟ يلا خلص، ححطه وارجع لكم. حطيت highlighter وحصور لكم صورة الغلاف، حتشوفوا ال glitter فيه للهي انه هلا ما مبينة، عرفتوا؟ والله مبين، شوفوا. ايه صح. شوفوا ال highlight وال makeup. So حنكمل، حط بس بلاشر كريمي. فيكم قبل ال highlighter تحطوا blusher powder، عرفتوا؟ بس انا هيك بحط. So هلا حنحط، ننتقل للمنتج التالي. Okay، so حمرا. هاي حمرا. تلعن وهاد. حمرا. لا. ايوه. خد خد لبن ما احط منه. يلا، هاي الدرجة كتير حلوة، بس ما حنحط كلها انه هيك هيك نفس الكبار، عرفتوا؟ انه ايوه عرفت، عرفت بس. ايش؟ هاي كمان حمرا. لا حمرا. لا. اوين يا اخي؟ Okay، اللون كتير حلو على فكرة. ما في فرق بين الشفايف كتير، فانا مع انه عادي، عرفتوا؟ داي ما حزرت؟ قولي بالوش جلد. شو وش جلد؟ على فكرة اول فيديو حطيناه، يلا عملت له هيك، عملت هيك هيك هيك، يعني عرفتوا؟ فيكم حتى هيك. دي ايوه حمرا، حمرا اكيد حمرا. ما هو حمرا، خلص خسرت. Okay. صح، كم درجة؟ انت أربع نقط معك. Okay، lip gloss اسمه. ايوه. هذا حلو كتير. الفيديو كله. ايش دخل الفيديو 5 كله؟ نقط. Guys، هذا lip gloss ما هو حمراء، بنحط فوق الحمراء. انا ما يعني. عم فوق الحمراء. طب التعليقات حتثبت. Okay يلا. Okay، so حطيت منه وخلص الميك اب. ثاني guys، هذا هو ال full makeup. حلو صح؟ حلو صح؟ يحيى حلو؟ ايه تعال تعال اعطينا تقييمك يلا. 8 من 10، 0 من 10 يعني. لا بربك زي خلصنا. 8 من 10، 9 من 10، 10 10. Okay guys، بهذه الفيديو لازم تحطوا like، لا، اشتراك، اشتراك. تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد انا بنزله. بس bye. Bye bye bye. وصلونا 2000، bye. Bye.